أريج الخرافي. I'm an entrepreneur. اشتغلت في مجال الريتيل تقريباً 13 سنة. كان عندي محلات في الأفنيوز، ولكن بعمر 33 اكتشفت أن عندي صعوبات تعلم، وهالشيء عطاني دافع أنه تشالنج جديد في حياتي أني أكمل دراستي في عمر 35. دخلت الجامعة بعمر 35 وتخرجت في عمر 40، واليوم قاعدة أشوف أو الدايركشن مالي شوي اختلف. إن شاء الله النكست ستيب راح تكون إني أكمل ماجستير. عندنا في المحل وايد مهم كان بالنسبة لي إن البنات يكون لهم دور ويكون لهم مساحة خاصة فيهم. كثير من الديزاينرز كانوا يعرضون شغلهم عندنا، ولما يعرضونه يشوفون ردة فعل الكاستمرز عليهم، يكون كمان بداية حلوة لهم من غير ما يكون عندهم اوفرهيد، من غير ما يكون عندهم مصاريف. يشوفون ردة الفعل، يطورون من المنتج لحد ما يكون المنتج ذاهب إنه يكون مثلاً يكون له محل خاص فيه أو تكون لها مكان خاص فيها. فأحاول على كثر ما أقدر أعطيهم هذا السبيس إنهم يقدرون يعبرون فيه عن نفسهم ويحطون بضاعتهم بشكل حلو ويشوفون ردة فعل الناس عليها. في أي مرحلة قررتي لا تتركين الشغل أبلش أعمال حرة؟ لما حسيت فعلاً الدوام بالنسبة لي يعني أنا قاعد أتعذب فيه، يعني أبداً I'm not enjoying my time، والشغل المكرر قاعد يحسسني بملل. ماني قادرة أعطي بطريقة ترضيني أنا، فطلعت من الدوام وما أدري صراحة شنو كنت بسوي. بالصدفة أختي كان عندها بروجكت بالجامعة، ساعدتها في هذا البروجكت وقلنا تدرين شلون، خلينا نسوي صج، خلينا نسوي ويب سايت ونسوي جيفت باسكت وجيفت وما أعرف إيش، وسوينا ويب سايت اسمه pick your tag. في 3 tags وانت you pick which tag تبينه، وكل tag فيه مجموعة product. اشتغلنا أونلاين، بعدها فتحنا تقريباً اشتغلنا سنة، بعدين فتحنا فورتشن كوكي، كان محل صغير 3 ب3 في كاريزما. بلشتوا الأونلاين في وقت الناس للحين مو متقبلة إنها تسوق أونلاين. صح، كان فيها ريسك، وايد فيها ريسك وفيها صعوبات، بس كانت بالنسبة لي أنا ما أدري أصلاً شغلي بيمشي ولا لا. شنو أقل تكاليف أنا ممكن أسويها؟ يعني أنا أسوي ويب سايت، الحين أذكر يعني سعره كان 700 دينار سوينا الويب سايت وخلاص، والبرودكتس اللي عندنا إياهم، فما كان في عمالة، محل خلو، ديكورات. يعني أنا ما أدري فكرتي بتمشي ولا لا. والتسويق حزتها كان عن طريق البلوجرز، وكان عن طريق كمان الإيميلز بالزمانات. يعني في يمكن ناس ما تذكر هذا الشيء. يعني كان الإيميلز يصير في مثل فوروردز على الإيميلز، فكنا ندز على مجموعة إيميلز عندنا الأبديت والأشياء الجديدة، وكانوا الناس يتسوقون على هالطريقة. بس وايد ناس لأنه مو متعودين يتسوقون أونلاين كانوا يطلبون يشوفون البضاعة، فقررنا نسوي محل. سوينا محل صغير على أساس خوفنا من الخلو من إلى آخره من المصاريف. هذا الشيء لأن شفنا الكاستمرز حسينا أنه لا، نحتاج مكان أكثر. بهالسنة صار عندنا كاستمرز أكثر، فهني انتقلنا إلى مجمع أولمبيا مول. أولمبيا مول كان أول يعني محل حقيقي بالنسبة لنا. يعني كنت مشتطة في هالمحل، وهني عاد سوينا الديكورات ودفعنا الخلو وسوينا البضاعة وسوينا كل شيء صح، ويبنى العمالة. يعني هذا المحل اللي المفروض يعني الحلم. المول ما فيه ولا عميل مول بالسالمية توه فاتح، ما سوى أي دعايات، فكنا ببالنا لأن الناس تحب الهبة والمولات الجديدة، توقعنا إنه أوكي في مول جديد جاي أكيد الناس راح تيله وراح تي وراح تبي نفس أي مول جديد كان يطلع. اكتشفنا إن ما في ولا عميل. أنا قاعدة حاطة بضاعتي، الموظفين موجودين، ما في ولا أحد يمر قدام المحل. ردينا لازم نطلع بكرياتيف ايديا حق الماركتينج. يعني دخلنا السوشيال ميديا، دخلنا الانستغرام، حزتها الانستغرام حتى ما كان موجود في الاندرويد، كان بس بالابل. وفتحنا الانستغرام واشتغلنا مع البلوجرز، كنا نسوي ايفنتس دايم. كل شيء عندنا يا ايفنت، والايفنتس دي كل حزه يعني هالحكي قبل 15 سنة أنت قاعدة تتكلمين. يعني أول ما بلشنا يعني 15 سنة أول ما بلش الإنستغرام تو نبلش، والناس حتى مو عارفته، يقولون هذا حق مصورين، حق صور، مو حق تحطين. كانوا الناس فيسبوك حزتها.
فمع البلوجرز صارت الناس تعرفنا، فصار عندنا our own clientele، الناس تينا حقنا مو حق المول. بعدها للحين ما أنسى يعني المرشود، وليد المرشود دخل عند المحل، قال محلك حلو أريج، ليش ما تفتحينها في الأفنيوز؟ وين الأفنيوز لويا وعلى ما تدخلوا على ما هذا. قال لا أنا أكلمهم لك. وراحوا كلمهم وفتحت محل صغير في السوق القديم. وهذا المحل كان كمان بالأفنيوز ولا خصوصية معينة، هو صدق أصغر بس لا خصوصية خاصة يعني. اللي ساعدنا إحنا اليوم كفورتشن كوكي وصل الخليج، وهو محل بسيط بفكرة حلوة بسيطة يعني، حق الصيت اللي وصل له للخليج كله. وكان الناس يوني من السعودية ومن قطر ومن كل الأماكن. نفعنا وايد السوشيال ميديا، واستخدمنا الاليمنتس اللي بالمحل من ديكورات، من برودكت، من تفاصيل صغيرة تخلي الناس الكاستمرز هم يصورون. مو أنا قاعدة أتكلم عن سوشيال ميديا إنفلونسر تيجي وتدفعي لها فلوس ولا غيره، لا الكاستمر هو يشوف شيء ابتسم، دائما خليش تبتسميني يا شيء، شاف شيء ابتسم، شاف شيء عجبه، هو صور، هو حط في الانستغرام والناس من وراتي. فتخيلي أنت كم كاستمر عندك كلهم يسووا لك دعايات، لأن استخدمنا هذه التفاصيل الصغيرة اللي في المحل، جزء من الكاركتر مالت المحل اللي خلت هذا الشيء ينتشر على مستوى الخليج. أنا أذكر من ديك الفترة لما كنا بالأفنيوز كلمتك على شخص ديزاينر كويتية كانت تبي تبلش. أنا قالوا لي أي واحدة تعرفينها تبينها أحد يتبناها كلمي أريج. هي تحب شي سبورتس التالنت اللوكل أو بالخليج. صحيح. تحب تجيب البرودكت. صحيح. ليش كنت تبي تسوين هالشيء؟ شوفي اليوم إحنا نروح لندن، نروح باريس، الماركات العالمية هذه موجودة في كل مكان، لكن شو اللي يعطينا الخصوصية؟ يعطينا الخصوصية الديزاينرز اللوكل، ويعني يفاجئونك في التالنتس اللي عندهم والكرياتيفيتي اللي عندهم والكواليتي اللي عندهم. واليوم كثير أصلاً من الشباب اللي كانوا يعرضون عندي اليوم عندهم محلات، وأفرح كثير لما أشوف من بوث مثلاً في مول ولا محل فتح actual store. إيماننا فيهم يعطيهم ثقة، وكمان هم عندهم قدرات مو عادية، يستاهلون هذا الدعم، فعلاً يستاهلون. فكان فورتشن كوكي مثل ما قلتي هو مكان التالنتس يعرضون شغلهم فيه. نفس ما أنا بلشت كنت أخاف من الخلو، من المصاريف، من العمالة. أنا أحط لك مثلاً مكان بسيط تاخذينه بأجار معين ولا مثلا نسبة معينة، وتشوفين أنت الماركت، وتشوفين أنت التعليقات على اليور برودكت، وتطورينها لين تكونين ذاهبة للخطوة الجاية اللي أنت ممكن تاخذينها. وللأمانة هذيل الديزاينرز أضافوا للمشروع، مثل ما المشروع كان موجود أنه يساندهم، هم أضافوا لهذا المشروع. وما شاء الله كان مشروع ناجح لدرجة فتحتي محل ثاني. صحيح. بالأفنيوز. صحيح. قررت أفتح محل ثاني، ولكن شوية أغير الكواليتي أوف برودكت، وأغير طريقة البرودكت. يعني كان تقريبا تقدرين تقولين فورتشن كوكي إز لايك جيفت ستور فانكي، هذاك ودي يكون بشكل مختلف، كنا محلات نيويورك وبهالفكرة هذه. فخذينا محل تقريبا مساحته 175 متر، فكان محل هيوج وكبير، وسميناه The Other Project. وكان هذه فكرته شوي مختلفة. هني قدرنا نحصل أو قدرنا نضيف ديزاينرز أكثر، وكان له خصوصية تختلف وستايل يختلف عن فورتشن كوكي. الحين نجاح المحل تعتقدين أنه ضروري يكون عندك الخبرة قبل ما أنك تدخلين في أنك تأسسين شركتك بروحك أو محلك، ولا لا ممكن خريج يطلع عنده فكرة خلاص يفتح محل على طول؟ وايد حلو السؤال طيبة. أنا دائما عندي كلمة أقولها، إذا بتبلش بلش صغير، أبدا لا تبلش كبير، لأن أنت بتغلط، والأغلاط على بروجكت صغير خسارتها أقل، وقعها عليك أقل، تفاديها أسرع. لكن إذا كان مشروع كبير وغلطت غلطة معينة، تأثيرها عليك بشكل أكبر. كمان لازم أنا أحس إن في خبرة في مجال الشغل. اليوم مثلاً أنا اشتغلت في البنك الوطني، تعلمت الكاستمر سيرفيس، تعلمت الكواليتي، تعلمت من كذا شركة أنا اشتغلت فيهم، تعلمت مجموعة أشياء
علمتني أو سكيلز علمتني أو ساعدتني شلون أنا أدير هذا المشروع. وثرو ذا بروسس وثرو الوقت راح تعرفين شلون تعدين المشاكل اللي تواجهك. الخبرة تحصلينها من شغلك لما تبلشين صغير وتكبرينه شوي شوي. راح تعرفين حتى باكر لما يكبر المشروع تعرفين الأغلاط وينها، حتى تعرفين تديرين الموظفين. إذا أنت ما بلشت صغيرة وبلشت كبيرة صعب تدخلين في التفاصيل الصغيرة اللي ممكن تكون بس الموظف هو يعرفها، لأن أنت حطيتي موظف مخصوص حق هذا الشيء. لما تكونين أنت صاحبة مشروع، أنت المحاسبة، خصوصاً أول ما تبلشين، أنت المحاسبة، أنت التسويق، أنت المرشندايزر، أنت الباير، أنت الاتش ار، أنت كل شيء. فلما تمرين في كل هذا وتعرفين بالضبط شنو الأشياء اللي المهمة وشنو المشاكل اللي تواجهينها وشلون تعدلينها، فلما باكر يكبر المشروع ويكون عندك موظفين وديبارتمنتس تعرفين أصلاً شلون قاعد يديرونها وين الغلط، وإذا كان واحد مو قاعد يسوي شغله إيه أو لا، أو إيش كثر ياخذ الشغل وقت. يعني مثلاً يكون عندي موظف متقاعس ما يسوي شغله مضبوط، فأنا أدري أنا لأن كنت أسوي هذا الشغل بنفسي، فأنا أدري هذا الشغل إيش كثر ياخذ وقت، فما يقدر يقول لي والله أنا مثلاً ياخذ مني هالكثر مثلاً. فأنا أحس لما أنتوا تسوون الشيء بنفسكم يفيد وايد، حتى لما يكبر المشروع وأنت بعدين تديرينه من فوق وتحتك موظفين تكونين عارفة تسيطرين أكثر. The other project شنو كانت المرحلة اللي بعدها حق أريج؟ أنا دخلت الجامعة وأنا قاعدة أدير the other project، ولأن عندي هذه المشكلة ما قدرت أوازن بين الدراسة وبين الشغل. أي مشكلة؟ اللي هي الديسلكسيا والlearning disabilities. فما قدرت أوازن بين الدراسة وبين الشغل، لأن اليوم إحنا عندنا أنا بالأفنيوز عندي التزامات، عندي 10 موظفين تحتي، عندي ماركت اليوم very competitive، عندك أونلاين قاعدين يطلعون، عندك product ملو تشاينا الناس اليوم قاعد تشوفهم بشكل مختلف، عندك وايد elements تبي شخص متفرغ 100% حق المحل وحق شلون يتاكل كل هذه المشاكل. ولكن الدراسة بالنسبة لي يعني إذا تأخذ الشخص العادي 2 دراسة أنا تأخذني 2 يومين، فهذا هالكثر وقت يأخذني extra عن أي شخص عادي because of the learning disability. I couldn't حزتها إن أوازن بين الاثنين، فسكرت the other project وكملت الجامعة. فما كان عندي النكست ستيب كانت هي إني أنا أخلص جامعة وبعدين نشوف الخطوة اللي بعدها. شنو شعورك وانت رادة الجامعة في 30؟ يمكن أجمل شيء في حياتي كان هو رجوع الجامعة 30، لأن إحساس غريب إنك أنت ترجعين فعلاً أول يوم مدرسة، إحساس أول يوم مدرسة، تدخلين صف معاك طلبة، لما تلتفتين وتشوفين البنت اللي يمك انولدت بسنة تخرجك من الثانوية، فيعني أنت قاعد تتكلمين عن جيل مختلف تماماً. بس كمان يذكرونك شنو كنا لما كنا الأشياء الصغيرة تونسنا، دائماً يضحكون، دائماً مستانسين، أغنية، أشياء. إحنا حسيت إن إحنا ماخذين وايد الحياة سيريس. فيمكن الناس تعتقد إن لما تدخلين الجامعة بعمر 30 تكبرك، أنا حسيتها صغرتني، رجعتني الإحساس القديم. كمان في شيء وايد مهم، إن أنا اليوم أبي أعرف عن معلومة، أوكي؟ لازم أقرأ وأبحث وأدور بالإنترنت علشان أطلع المعلومة الصح، لأن في وايد سورسز، فأنا ألاقي المعلومة الصح. في الجامعة أنت قاعدة حاطة ريل على ريل والدكتور يقول لك المعلومة اللي أنت لازم تعرفينها. إحنا الحين نبحث وندور ونقرأ على أساس نطلع معلومة. اليوم أنت تخيلي في الكلاس الدكتور يحاول في كل طريقة يقدر علينا يوصل لك معلومة ويبسطها لك. فيعني إني يتي مثلاً اقتصاد، إني يتي محاسبة، إني يتي ماركتينج، إني يتي يعني أحس أنا إحساسي لما يعطيني أحد المعلومة بهذه البساطة بهذا العمر، تقديري لها مختلف. وهم تلاقين اللي لاهي، اللي مع تليفونه، اللي ممكن مثلاً الدكتور يقول لك معلومة ممكن مو بالمنهج، معلومة عامة وحلوة واكتبها بالنوتة مثلاً وايد حلوة، التفت ما اسمعوها. تقديرك للمعلومة، تقديرك للعلم، تقديرك للي قاعد يصير بهذا السن مختلف. حتى استيعابك لبعض المواضيع اللي ممكن هم لأن ما مروا فيها بالحياة،
فما مو فاهمينها أو مو عارفين التكنيكاليتي مالتها. أنت مثلاً مريتي فيها أو اشتغلتي أو حتى فهمك حق المنهج يختلف بهذا العمر، يكون أسهل عن قبل. شلون تأقلمتي مع الصعوبة بالتعلم وأنت قاعدة تدرسين؟ الصعوبة بالتعلم أول شيء لأن I acknowledged المشكلة وفي ريبورت معين لازم يسوونه لك تقدمينه للجامعة، وأنا هذه يعني من الأشياء اللي كانت صعبة علي إني أنا أشوف مثلاً شباب وبنات حوالي أدري عندهم مشكلة وهم ما يدرون. عرفتي قصدي؟ يعني هم ما عندهم فكرة، أو يمكن أهلهم ما عندهم فكرة إن هم عندهم هذه المشكلة، أو مثلاً عندهم مشكلة بس ما يبون الريبورت مثلاً. فتخيلي أنت يعني بالثانوية ولا بأقل ولا مثلاً أسي ولا whatever، الكروس الأحمر على كبر الصفحة. فكان رعب، والله رعب المدرسة بالنسبة لي. يوم من الأيام أنا قاعدة في كونفرنس، يعني مثل ندوة، أنا رايحة بقول ندوة يعني، و500 نفر يعني بيشوفوني وأنا قاعدة أكتب ملاحظاتي. فقاعدة يمي واحدة كانت تلتفت على نوتي، كان انحرج من النوتة لأنها أكيد النوتة كل كلمة فيها غلط، أنا أدري. فانحرجت إنها تشوف كتابتي غلط، كان أسكرها يعني أنا بطلع بالحين بتكلم. استحيت تشوف كتابتي. قمت تكلمت كلامي وايد زين، الناس عجبهم وكل شيء. رديت الفندق حسيت إنه ليش كذي؟ ليش أنا عندي هذا الشعور الداخلي الفشلانة منه؟ يعني شنو هو أصلاً؟ وقاعد أسوي ريسيرش، شنو كان ندخل على ديسلكسيا. كان يقولون الديسلكسيك بيبل يكتبون البي بنص الكلمة كابيتال. اللابتوب نطلع النوتة كان أدور كلمة بنصها كابيتال، بنصها بي، كان يطلع البي كابيتال. كان أدور، قلت يمكن صدفة، كان أدور كلمة ثانية تطلع الكلمة اللي فيها بي بنص الكلمة كابيتال. يعني شنو أنا في ديسلكسيا؟ ما فهمت. كان أصيح، معقولة كل هاللي مريت فيه في حياتي أساسه ديسلكسيا؟ الصراخ اللي بالثانوي، إني ما دخلت جامعة، إن عندي مشكلة في الكتابة، واجباتي ما خلص، كل المعاناة هذه ديسلكسيا. أول ما وصلت الكويت ما أدري وين يروحون، ما أدري إيش دراني، ما عندنا أحد في البيت كذي يعني. تب ديسلكسيا الكويت، كان يطلع مركز الكويت للديسلكسيا، كان أروح له. ما أعرف أصلاً إن في أماكن ثانية تسوي. فرحت لهم كان أقول لهم لو سمحتوا أبيكم تسوي لي اختبار. قالوا إحنا ما نسوي حق عمرك، نسوي حق الصغار يروحون المدرسة. ما عليه، سوي لي أنا لا يطلع أكيوريت بس سوي لي إياه. دخلت عند الدكتور، بلش يسوي لي الاختبار. كان يعطيني لستة كلمات ما مرت عليش من أول، ما بشعر ما أدري، المهم كلمة ما مرت. والله العظيم إني أبي أقراها كنا لساني انعقد. 33 عمري أقراها ما أقدر أقراها، ما أقدر أقراها. قلت له شو السالفة دكتور؟ ماني قادر أقراها، أبي أقراها كنا منعقد لساني. كان يقول لي هجيها. تدري متى آخر مرة سمع كلمة هجيها؟ قلت له شنو؟ قال هجيها وهجيها حرف حرف. شفت الياهل اللي متعلمين القراية عربي، أنا قاعد أتكلم إنجليزي، حرف حرف أقرأ لين قلت الكلمة. كان أقول له شو السالفة؟ شلون أنا ماني قادر أقراها؟ قال معلش كملي. الكلمة اللي بعدها هي مجموعة كلمات، الكلمة اللي وراها نفس الشيء. كان أحط ورقته. قلت له أنا ما راح أكمل، أنا بعرف شنو اللي صاير، شلون أنا انعقد لساني ماني قادر أقرأ هالكلمتين هذيل. أنا أقرأ كتب، أقرأ روايات، قرايتي فيها أغلاط بس أقرأ، شلون هذا لساني انعقد؟ كان يقول apparently أنت عندك ديسلكسيا، واضح إن فيك ديسلكسيا. dyslexic people إذا شفت قريتي الكلمة مرة خلاص تتسيب عندك إيمج، فأي وقت يجيلك تشوفينها حتى لو تقلبين الكلمات راح أقراها. إيه يعني هذه حروتها، هذا شكلها. عشان كذي القراية عندنا ترهقنا، لأن كل كلمة I recall an image. تخيلي يعني أنا ما أقرأ الكلمة as letters،
أنا أقرأ الكلمات image I recall تخيلي. فعشان كذي مثلا وايد صعب نقرأ ساعات طويلة، حتى لقراية الكلمات اللي نعرفها نتعب. هذيل الكلمات ما مروا عليك، تسوين ريكول ما في. فلازم أشوفك كنش أول ما بلشتي تقرينها من الأساس. شلون؟ قال فيك ديسلكسيا. رحت حق مركز ثاني يعطيني حق عمري، سوالي يعني فحص كامل، طلع فيني ديسلكسيا و ADHD وهو تشتت الانتباه. هذيل مع بعض كارثة بالمدرسة. تشتت الانتباه يعني ما تقدرين تركزين أكثر من نص ساعة، والديسلكسيا ما تقدرين تدرسين لفترة قصيرة، لازم طويلة. شلون؟ يعني هذا يخليك ما تقعدين مدة، وهذا لازم تقعدين مدة. فالاثنين كارثة. شلون تكملين؟ شلون تدرسين؟ فعرفت إن أنا فيني ديسلكسيا و ADHD. فأول ما عرفت إن أنا فيني هذه الإشكالية، أول شيء عرفت شلون أتاكل هذه المشكلة. قلت you know what؟ فكرت سنتين. سن هذه 33، سن 35 رجعت الجامعة. اليوم أنا عرفت شو المشكلة، خليني أشوف شلون أنا اليوم أدلت وأقدر أتحكم في نفسي وأقدر أعرف وين المشاكل والعيوب، وشلون أنا أقدر أدرس في عمر 35 لأن أنا أبي الجامعة. ورجعت أدرس الجامعة وتخرجت في معدل 3.21 مع البروسس اللي قاعدة أقول لك إياه. يعني بروسس طويل بالدراسة وصعوبة كبيرة بالدراسة. ولكن يعني مثلا ال ADHD علاجه اللي هو بل تاخذينها تخليش تركزين، بس عشان تركزين شت داون على الكرياتيفيتي. فكرة واحدة ما تقدرين تطلعين. فلما كنت آخذة وأنا بالجامعة وأنا عندي محلي ما أقدر أطلع بأفكار، تطلع فكرة ما أقدر أكبرها. يعني أنا أول أعطيك 100 فكرة بساعة وكل واحدة مو عادية، لأن تاخذين هذه البيل عشان تعطيك تركيز، لأن تخلي مخك ما يطلع أفكار وايد، ما يروح أماكن، بس خلاص أنا بخلص هذا التاسك، أنا أخلص هذا التاسك. فأثر على جزء ثاني مني. لكن أنا اليوم الأكاديمية عندي هذا أهم. شنو المطلوب؟ شنو ممكن نسوي علشان أقدر أساعد نفسي؟ واليوم هذا الكلام كمان حق الأهل. فاليون مثلا عندي مشكلة مع ولدي في ADHD، يفرق وياي. ما خذيت البيل يفرق وياي. الدراسة ما أخلص on time، فلازم أبلش مثلا تسليم عندي مثلا أو شيء عادي أبلش فيه قبل بأسبوع، لأن أدري أنا أول يوم بطوف، ثاني يوم بلها، ثالث يوم بحاول شوية، لأن ما أقدر أركز. لكن لما أخذ البيل أخلصه within 2-3 days. نفس الشيء يوني قالوا لي في نظارات خاصة حق اللي فيهم ديسلكسيا، مثل يحطون لها لون معين، وهذا اللون يخلي الصفحة تثبت. ديسلكسيا هي صعوبة القراءة والكتابة لأن الأحرف تتحرك. وأنا كنت أعتقد إنه يعني أنا قاعدة أقرأ عادي. فرحت حق هذيلا وقالوا في نظارة، قلت يلا. رحت مشيت على الدكتورة، قلت لها أنا والله ودي أسوي الفحص. أوكي. فيحطون لك شيت، هي لازم تكون ملونة، يلبسها جوني داب، يلبسونها في كذا شخص عندهم ديسلكسيا يلبسونها، عادة تكون ملونة. أنت وحظك شنو اللون اللي يطلع. فحطت لي الشيت على كتاب، فتقول لي أريج شنو فراوتني مجموعة صور، قالت لي أريج شلون تشوفين الكتاب؟ لها أقرب ما له هذا، شرت لها على شكل الصفحة، كانت كذا يشوفها. قلت أوكي. قالت أنت شوفي كلمة واحدة شو تشوفين حواليها؟ قلت لها هذه كذي تصير الكلمة. قلت أوكي. حطت لي الأوراق، قعدنا ساعة إلا ربع تحط لون وتشيل لون، تحط لون وتشيل لون. هي تبلش شيت بعدين تسويها نظارة، تشيل لون وتحط لون، تحط الجري تشيل الأزرق، تحط الأصفر تشيل الوردي، كذي ساعة إلا ربع. المهم لين عرفنا اللون الزين حقي. لا أقدر أشيل الشيت من الورقة من الكتاب. قالت لي شيلي. الله العظيم إن يوم شلت الورقة كنا نمل يمشي. لا تتحرك، لا الحروف تتحرك. كان تضحك، كان تقول لا أنت ما شفتيهم ثابتين، أنت الحين ساعة إلا ربع شفتيه ثابت، أنت عمرك ما شفتيهم ثابتين. فلما شلتيه شفتي الفرق بين الثابت
وبين أنت شلون تقرين. والله العظيم إن شفتي النمل شلون كذي يتحرك، الأحرف كذي تتحرك، بس لأني عمري ما أدري شلون إن هي تكون ثابتة، هذا يثبتها شوي. هني سويت النظارة فتساعدني مع الجامعة. فقعد بالكلاس نظارتي لونها بني كني لابسة نظارة شمسية بنص الكلاس بس عشان تساعدني إني أقرأ، إن الحروف عندي تضبط. فكل شيء ممكن يساعدني خذيته. شيء ممكن حبة ما عندي مشكلة فيها، نظارة ممكن الناس تقول إيش حقا قاعدة بنظارة شمسية بنص الكلاس، لا تساعدني أقرأ. whatever it takes I'll do it. وفعلا اليوم هذه الأشياء من غيرها وايد صعب إني أنا ممكن أدرس، وايد صعب، يمكن ما أقدر أخلص. حرصتي إنك على عندك حتى بالسوشيال ميديا إنك تحطين تجربتك. صحيح. تبين البنات هم يشوفون إن هذه مشكلة ولها حل. مو بس كذي، أبي دائما أخاف أقول مثلا كم أريج اليوم بالكلاس موجودة وما حد يدري عنها، كم واحدة قاعدة تتعذب وتفتشل بالكلاس، كم تقول مثلا حق بنتها أنت كسلانة ما تخلصين واجباتك، بس هي قاعدة تحاول بس مو عارفة شلون، كم مدرسة قاعدة تزف البنت هذه قدام الكل وقاعد تفشلها وقاعد تعطيها very bad experience وتقلل ثقتها من نفسها في هذا الكلاس. ما عندهم لا فكرة، لا المدرسة عندها فكرة، لا الأم عندها فكرة، لا البنت عندها فكرة. هذا عذاب مو عادي، لأن أنت يوم الطفل كم من وقته في المدرسة، كل تجاربه الاجتماعية تكون في المدرسة، السادسة تكون بالمدرسة، علاقاتها مع زملائها تكون بالمدرسة، أنت هي أفضل شلون بالمدرسة. فتخيلي كل هذا الشعور النيجاتيف حطيتيه في المدرسة، ولا تقدرين تسوين عليه كنترول، أنت ما تدرين شنو المشكلة أصلاً، أنت تدرين أن أنا ما أقدر. ليش ما أقدر؟ ما أدري. فتخيلي يعني حبة ونظارة مع dedication، دراسة لساعات طويلة، تلخيص، يعني لما نقول ساعات طويلة أنا قاعد أتكلم بالأيام، يعني أنا مو ساعتين زمان أخلص الدراسة، يعني لو عندي امتحان أنا أدرس له قبل أسبوعين، قبل بأسبوع. فيس، وهذا الشيء المهم اللي أنا أبي أوصله. صعب، هو مو سهل، it's not normal، وايد صعب. أنا قدراتي الأكاديمية below average، مو أكو average، أنا below average، تخيلي. لكن شلون أجيب 3.21؟ حرصت أني أجيب معدل زين عشان أثبت حق نفسي وأثبت حق أي أحد عنده نفس هذه المشكلة. نياس أنت عندك صعوبات، هي راح تكون أصعب عليك، لكن أنت تقدر توصل حق اللي أنت تبيه في الجامعة، أو تقدر تحصل جامعة أو غيره. لأن هذه بس كلمة تقدر تعطي أمل حق اللي عندهم هذه المشاكل. كان حلم، عرفتي قصدي؟ يعني إنه صعب. وقاعد أقول لك لو ما كنت هالعمر، لو كنت أصغر يمكن ما قدرت، حتى لو كنت أدري، لأن وايد صعب إنك you discipline yourself، إنك تقولين يس أنا بدرس 10 ساعات وأنا بدرس أسبوعين حق هالامتحان وأنا بدرس ما أعرف إيش. يس I'll do that. It's not about قدراتك، it's about الأفرت اللي أنت تسوينه، it's about إيش كثر you discipline yourself، إيش كثر أنت تبين الشيء اللي تبي تحققينه. بغض النظر إحنا اليوم قاعد نتكلم بس عن الدراسة وعن الديسلكسية، وقيسي عليها أي قدرات ممكن عند أحد ثاني أكثر منه. ممكن شباب معاي بالكلاس ما فيهم إلا العافية، ما يدرس، ما يسوي واجباته، ما يقدم درجاتي أفضل منه. فإتس نوت أباوت قدراتك وقدراته، تبغى إيش كثر يو ديسبلين يورسيلف وتعطي من نفسك وتشتغل على نفسك عدل. يس كل شيء بالحياة صعب، في أشياء سهلة عليك، في أشياء صعبة، في أشياء رب العالمين رزقك فيها ما عند غيرك، ويحاول الثاني ومو مثلا ما يقدر يوصل لك. فهي مجموعة صفات، في أشياء عندنا وفي أشياء ما عندنا، اللي ما عندك إياها تقدر تشتغل عليها. يعني أنا وايد هالشيء علمني إيش كثر I discipline myself. خلاص أبي شيء، يس رفيجاتي يروحون، هذه اللي يسافرون، أنا عندي امتحانات فاينل يعني فهمتي قصدي، مواجيب ما رحتها، علاقات اجتماعية خفت كثير، سوشيال ميديا ما كنت فاضية وايد إني أنا أتفاعل بالشكل اللي كنت أنا أتفاعل فيه من قبل.
لأن بالنسبة لي أنا بروحي distracted، يعني فهمتي قصدي؟ أنا أصلاً distracted، فكان بالنسبة لي challenge كبير. بس أنا I want to prove it أول شيء حق نفسي، إنه يس عندي كل هذه الصعوبات ولكن I can do it. هو كان ديسبلين، وجزء كبير هم كان مرونة. you are flexible، تغيرتي تكيفتي بالموضوع، ما وصلتي مرحلة الإنكار إنه لا هم غلط وما فيني شيء وخلاص شت داون. لا أنا عندي مشكلة، أوكي تكيف، شنو أقدر أسوي؟ يس وهذه وايد مهمة، إنك يعني تلاقين طريقة. يعني أنا اليوم عندي كتاب هالمتنة لازم أدرسه بالإنجليزي، لغة أصلاً أنا مو مدارس خاصة، أنا تعلمت الABC بالمتوسط. تخيلي ABC أنا تعلمتها بالمتوسط، شلون بالله أنا الحين جامعة أمريكية وأنا صار لي فوق 15 سنة مو دارسة؟ يعني ما هي سهلة علي. يعني أصلاً اليوم أنت قاعد تتكلمين كمفهوم حتى نوعية الدراسة اللي أنا بدرسها. فلما خلاص شنو الطريقة؟ نشتري الكتابين، نشتري أونلاين ونشتري عندي، وخطط هذا وخلي هذا يقرأ لي وهذا خططه. القي لك طريقة بغض النظر. find a way. اللي الحين قاعد تسمعك وحس عرفت أن عندها نفس المشكلة، أو حتى ما عندها مشكلة لكنها ما عندها الديسبلين ولا المرونة أنها تقوم وتسوي تخطي في بزنس ولا شيء كذي، شنو تقولي لها؟ شوفي أنا دائما أقول إن إحنا عندنا حياة واحدة نعيشها، ودائما عندي كلمة أن I want to live a life well lived. يعني شنو يعني؟ باختصار إن شنو الماكسيمم اللي أنا أقدر أسويه؟ لما أقول ماكسيمم أقدر أسويه بظروفي، بقدراتي، بمحيطي، بالحظ اللي أنا صار عندي، بالشغل، كله شنو أحسن شيء أقدر أسويه بحياتي. فحرام الحياة تروح على شيء أنا مو قاعدة أسويه، أو شخص مثلاً كسلان ما يبي حتى يشوف قدراته وين توصله. يعني دائماً أشوف أو دائماً أفكر إنه أوكي شنو الماكسيمم اللي أقدر. يعني معدلي 3.21 22 ما أقدر أجيب يعني هذا حدي. يعني عرفتي قصدي؟ يعني أنا قصدي الماكسيمم مالي. يعني حلو الواحد يعرف الماكسيمم ماله وين وصله، قدراتك، الديسبلين، كله هذا وين يوصلك. حرام نعيش الحياة يعني ما تعيشينها صح، تجاربها بتفاصيلها. فأنا أحس الواحد يقدر يحقق أي حلم هو يبيه. يمكن مو اليوم، مو السنة الجاية. أنا أخذت مني الدراسة، أنا الجامعة، أنا خلصت معهد تجاري 2 سنين، الجامعة ما أخذوا مني ولا مادة. أنا درست الجامعة من الصفر، من كورس الإنجليزي درسته. فيس ممكن ترجعين خطوة ورا، لكن بعدين تكملين قدام، تسبقين أحد ثاني ولا توصلين نفس الثاني مع أنك أنت كنت متأخرة عنه. it's never too late to start. هذا 1. 2 كل مشوار يسوى أنك تفتخرين فيه هو مشوار صعب. ماكو مشوار تكونين فخورة فيه هو مشوار يعني سهل. فدائما حتى لو الشيء يكون صعب عليكم صدقوني راح تفتخرون في النهاية على اللي أنتم سويتوه. أنا دائما أقول والله أريج خذت 5 سنين مثلا منك الجامعة، ولا مثلا 4 سنين ونص. أنا لأن وقفت كورس عشان سويت عملية الريولي، والله مثلا 4 سنين ونص خذت منك الجامعة أريج، وايد 4 سنين ونص. زين أنا 4 سنين ونص هذه ماشية with or without الجامعة. هذه 4 سنين ونص ماشية with or without accomplishing هذا الشيء. فالعمر راح يمشي. إحنا علينا نقول بهالفترة، بهالسنة، بهالسنتين، بهالثلاث شنو راح نحقق. فهذا باختصار يعني. واللي تقول لك شوي كبرت خلاص مو وقته. والله شوفي أنا أحس إن الحياة هي قصتك أنت تكتبينها. أنت تقولين يعني وين أبي أروح وشنو اللي أبي أحققه. ماكو نقطة. أنا يمكن تدرين هي فايرا وانغ مصممة الملابس بلشت عمرها 40. فيعني ما في وقت محدد حتى إنك تكونين مصممة ولا تدرسين ولا تكملين ولا تغيرين مثلا تخصص أو مشروع أو تبلشين مشروعك، أو ما في عمر. هو أهم شيء تحطين هدف في بالك وتحققينه لنفسك، مو لأي أحد ثاني، تحققينه لنفسك. شيء جدا ملهم اللي قاعد تسوينه، وشكرا لك إنك شاركتينا بهالتجربة، لأنه مهم حق كل واحدة تعرف إن هي مهما كانت الصعوبات اللي عندها ممكن تكمل. صحيح. شكرا لك حضورك معنا. Thank you ما قصرتي.
العافية.